السلام عليكم. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غادي نوريكم الطريقه كيفاش نحسبوا شده التيار انطلاقا من بلاك سيناليتيك ديال شي موتور، اي موتور كما بغينا. المهم عندنا هاد البلاك سيناليتيك فيها موتور تريفازي اليمونتي 380 فولت، فيه 5 العودان 5 لي شوفو. داك معامل القدره كوس في كيساوي 0.85 اولا 85%. الكفاءة 0.9 أو 90%. المهم أولا باش غنحسبو التيار لابد لينا خاصنا البي، خاصنا البي اللي داخلة، يعني بي اكتيف ماشي البي ايتيل. وكيف ما كتشوفوا هنا عندنا 5 لي شوفو اللي كتلقاو في الموتور. الا لقيتوها بهذه يعني هذه راه الخارجة، يعني هذه البي ايتيل، يعني باور اوت. المهم كيفاش غادي نحسبوها؟ عندنا واحد العلاقة كتقول ان الكفاءة كتساوي الباور اوت على الباور ان، يعني بي الخارجة، القدرة الخارجة على القدرة الداخلة. يعني القدرة الداخلة لينا في الموتور كتساوي القدرة اللي خارجة بي اوت، باور اوت، على الكفاءة كتساوي لينا 5 على 0.9 كتساوي 5.56 شوفو على حصان. نقول له عنده 5.55 عود. ميمكنش لينا هنا غنخليوها بهاد الوحده لاننا غنحتاجو الواط، كلشي كيخدم بالواط. كما كنعرفوا جميع ان الحصان اولا الشوفو كيساوي 746 واط. اذا غنحولوا البي الخارج البي الداخله غنحولوها للواط. كي غنديرو 5.56 746 غادا تعطينا 4147.76 واط. اذا حنا دابا لقينا البي اللي داخله البي اكتيف اولا الباور ان. المهم باش غادي نحسبوها، باش نحسبوا اي عندنا واحد العلاقه كتقول ان بي كتساوي جذر 3 في اي في كوسينيس في، اللي هي الكفاءه. يعني اي كتساوي بي على جذر 3 في اي في كوسينيس في. نعوضو كتساوي لنا البي اللي هي اللي حسبنا، هي البي الداخله البي اكتيف كتساوي 4147.76 مقسومة على جذر 3 في 380 في 0.85 غادا تعطينا اي كتساوي 741 امبير. هذا ما كان الخوت. نتمنى انه يعجبكم الفيديو، ديروا جيم وديروا ابوني وتسناو الفيديوهات الجايين ان شاء الله.